السلام عليكم. كنتواجدوا حاليا بمستودع ديال اجهزة منزلية. انا عندي الغرض غير فران وخلاص. هاد الفران بغيتو بمواصفات اللي هي اول حاجة يكون ديال الغاز، ثاني حاجة يكون حجم كبير، ثالث حاجة يكون يطيب مزيان وهذا ضروري، وبغيتو يكون اقتصادي بالمرة، وعلاش لا ما يكونش بثمن مناسب. وفعلا ما لقيتش ما احسن من الفران تيفولي حجم كبير. كانت نصحتني به صاحبتي، تحية بوشازيات. واصلا سبحانك ربي هادي شهرين بزاف ديال الاخوات باتنا حنا في الخاص كنا كنتكلموا على الفران، يعني بحال وقع لينا هذا المشكل تقريبا حنا واحد المجموعة ديال الاخوات، يعني وكنستشروا مع بعضياتنا. وفعلا رجحنا الكفة للفران تيفولي لانه كيبقى دائما مشهود ليه يعني بالطياب ديالو، وعاد هو في المتناول، يعني فران معروف. يعني هذا الفران اصلا قديم، يعني كان مشحال من زمان هو عند الناس ومازال كيشريوه وعاود كيجدو، حتى ال design ديالو يعني تغير، وهذا كيبقى هذا الفران يعني في المتناول. قلت علاش لا نتقاسم معكم الفكرة، وهكا حتى نتوما الا بغيتو مثلا تاخذوا فران علاش لا، هذا في المتناول. انا خديت الحجم كبير تقريبا هذا فيه 1 متر، كاين ديال 90 وكاين على حسب شنو بغى الانسان. كاين اللي فيه سميتو، انا ما بغيتش ناخذ فيه الفرنوات الفوق لان عندي ال plaque، خديته يعني غير هو بوحدو هكا باش ندخلو نديرو encastré بلاصة قهرني هذاك ديال الضو اللي كان قبل. عنده الطولة الفوق والتحت كلها يعني مغلفه ب inox، العافية ديالو زرقاء يعني ثابتة، زوين صراحة. مازال غنخدم به ونتقاسم معكم ونقول لكم يعني الطياب ديالو كيف داير. وفعلا اصلا عنده يعني مصداقية، لان الناس كلشي كيشهدوا بهذا الطياب ديال هذا الفران. الرجوع الى الاصل فضيلة. خدمنا شحال من فران خدمنا به ديال الضو، بزاف ديال الماركات هذا، ولكن بصراحة كيبقى الرجوع الى الاصل اصله، لانه في المتناول كيف قلت، يعني بدلوا فيه بزاف في ال design ديالو، ولا هذا اللي برجلين، ولا اللي عنده ال plaque الفوق، كاين اللي بلاش، كاين اللي بلا رجلين. يعني حاليا موجود في السوق ب design والقياس اللي بغيتي، وعاد في المتناول كيف قلت، بصحتي وراحتي.